انا كلش متابعة اغانيكم. واحبهن. كنت اتمنى اشوفكم بس ما. شنو؟ أنا مذيعتي؟ لا، على فكرة انا ضيفة وياكم، شاعرة. شاعرة. انت تحب الشعر؟ اني؟ اي. ليش ما احب الشعر؟ مرات اكتبها، مو بس. اوي. بس فدوة الله، انت قد حلو. شكرا. والله مبين بالتلفزيون انعم انت، بس هنوني فد شي. افخم، إيه. اقول لك، هذا المقدم احسه كلش over، ما حابني، ما ادري ليش. ايش الدعوة؟ جت من يمه لو منين يعني؟ هم؟ من عنده جت الدعوة؟ اي، من عنده، ودق علي ب1 بالليل. والله، وابويا قاعد وامي قاعده، ويطب لي على الفيسبوك حياتي وعمري. والله. وتعودت اني اشوفك شلون من يابك. يعني انت تكمل لي، مثلا انا اقول شيء، انت تكمل لي اياه. اكمل لك اياه انا من عندي راسا. اي، من عندك، اي، okay. يلا. يلا، 1 2 3. بعد التحضير للماجستير. بعد التحضير يقعد بالبيت يسوي شاي. يحضر قهوه. حلو، جيد. ادفع واني انطيك. هاي ظهر شلون؟ ادفع واني انطيك. واني انطيك. إيه. هذا بجيبه عقرب. واحد لازم يدير باله من هذا اللي يقول ادفع وانا انطيك، لان صاحب هاي الجمله كلش خطير، كل شيء ماكو وراه. اتعس شيء بالحياه. اتعس شيء بالحياه؟ يجيبوا لك نتيجه وما السادس شرط. يقولوا لك مثلا ب4 دروس. واحتمال مثلا يطلعوك اكمال. لو اي لو لا، لو رسموك على وجهك. انا اتعس شيء عندي بالحياه اذا زعلت قبل الغداء. كلش يعني اقول مقهور على روحي. لا تعطي سرك سوى لجدتك. ايه، وجدتك بسرعه تنسى. عافيه. جيد جيد. خلينا نشوف شنو كان رايهم ونريد صوت بالاستوديو هم ينسوا. اصلا ما عنده علاقه بالغناء، اصلا جابوه سد نقص وخلوه. والله ومغنيين هذا الوقت 10 وربع، تلقاه متداين فلوس الاغنيه اللي راح يصورها. راح زمن الاغاني جميله، ذولا هسه اغاني فلوس، اغاني الاستعراضات. يا مطرب، يا فنان، يا مغني، ارجوك سألنا على واحد فنان معروف. okay، يعني هذا كان راي الناس احمد، يعني وهذا يعني بالاخير اكيد. الجمهور. يعني انا اتقبل هاي الاراء، يعني ما تقدر مثلا تدخل بداخله بس معقوله كل اراء الناس هيك يعني؟ يعني ماكو اراء ايجابيه مثلا؟ مو احنا الايجابي ما نظهره، ليش؟ لانه نعرف الامور الايجابيه، بس ناخذ الجانب السلبي، نشوف انه السلبيات شنو يعني. والله نتقبل هذا الرأي، يعني الاراء يعني. الفيسبوك لوليتا، الرقم اللي وصلت له كلش كبير، دا اشوف 111 مليون و685، فشي رقم كلش رقم مهول. خيالي هذا. ها؟ مو يعني كريستيانو ما عنده هالقد، مو ميسي ما عنده. انت ريالي لو برشلوني؟ اني إيه؟ برشلوني. اي هم زين، يعني ريالي او مذكرك. 11 مليون إيه، ترى تخيل. عدد. 111. 111. 111 مليون. نطلع. 111 مليون. 111 مليون. طبت عما كريستيانو يمكن بيها 50 30 مليون. 111 مليون، هاي صفحة. تخيل، خلي نروح نشوف عندها على تويتر، التويتر مالتها، هذا التويتر باوع وين واصل. من ملايين 81. 9 مليون ميجا بايت، يعني 9 مليون واحد وياها. shit، يعني بس تلقي شعري. زين، اي، واللايكات مالتها اشوف 2 مليون و303. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة. لوليتا، اكيد قلت له لاحمد، الاستاذ احمد، قلت له انه حلو انه انا اشوف شيء عراقي، يعني دخلت شفت شيء عراقي، فشي يفرح انه نلقى عراقي محصل هاي كلها. بس حقيقة من دخلت للمحتوى شوية استوقف. وحتى يكتلك التفكير، تعال بحضنه ونام وسولف همومك، وسوي الدنيا صنطة حتى انت تنام، وسكت قلبه خاف يقلقك بنومك. واذا حسباتك انت النجوم، والله وعلي لصيرا نجومك ورقة بيضة وشكلك كاسر عيون الليل، تتباهى بجمالك لك والله مالومك. يطير الوقت وبالغبشة عند الناس، وانا عندي الصبح من اشوف انا عيونك. حلو يعني. حلو. بس اني اركز على الكلام، يعني اكو وزن وقافيه. انا حقيقة مدى اشوف انه انت اللي دا تقدميه ماخذ نفس الحجم اللايكات اللي انت ماخذتها، يعني انت مسويها لنفسك اكبر من موقعك، اكبر من متابعيك، يعني 111 مليون على مود اللي دا تقوليه هسه انا ما اشوف هالشيء معقول يعني. ليش؟ يعني ما ادري تتوافق وياي او لا احمد، انه يعني مو ما هواي. اعرف شو اقول لك يعني. ها؟ ما اعرف شو اقول لك يعني، ما يعني مو ما هواي. عندي فد، يعني تعرف احنا على الهواء نقدر يعني okay يعني بس لا عادي، طلعوا من كأنكم بس على يعني الهواء وانطوني وكسور رأيكم يعني الصحيح، مثلاً. انا ما اريد مجاملة. كمية وكسور الا مثلا شلون نقول فشي wow انت يعني انت صار بس لك ما بيها شيء حلو يعني، اذا تكتب حلو يعني، بدك تكتب حلو يعني ما عندها اخطاء يعني. بس انا حقيقة sorry، انا ما مقتنع بيك، اسف، ما مقتنع باللي انت دا تقدميه امام هذا الموضوع، يعني هذا الموضوع كلش يعني. صدق تحكي؟ اي يعني هاي رايي الشخصي يعني. بس اني ما تهمني انت اذا مقتنع ولا لا، عندي 111 مليون لا بس واحد اوقف مقتنع. اللغة بس ما حبيتها. مقتنع يعني بس خلينا نوقف مو كاميرات. غلط، لا، خلينا كلهم نوقف كاميرات. مقتنعين. لا اوقف الكاميرات. بس شنو مقتنع؟ بس يعني شنو مقتنعين يعني اقتناعة مو طبيعية. هاي 111 ما عندي واحد يتجاوز. بس يعني اذا نشرت ماكو هيك شيء، ماكو هيك شيء بالدنيا انه يعني احنا اذا انا يمكن انا هاي انت كل الناس تضوج منك. الانستغرام مالتي يمكن يا دوب 40 جيجا، 40 جيجا بتلقى فد 5 6 يغلطون، مو؟ اكيد. مو؟ لازم إيه. اراء اكو. اللايكات الغزاق، انت ليش ضايج؟ لايكات ارزاق. باوع المستوى، باوع المستوى تحكي بيه لطيف. انت واحد من الناس انطيتني like. انطيتك like لانه حتى ادخل لك اشوف هاي منو اول شيء، قلت له انا يعني قلت اكو فد شيء مسوي ضجه فباوعت. هواي مثلك يحبون يشوفوني. اي بس يعني خلاص، المهم انا بدي احكي انه هاي الاعمار احيانا اكو ناس تلقى نوعيتين، لو مضغوطين لو أحسك اكو ضايج. زواحف. ليش؟ لا انا ما اضوج منك، يعني احكي على الزواحف والمضغوطين. زواحف؟ هاي. مو انت زحو زلحو. بس نوقف وقف. زلحو زلحو. انت قلتي لي نحكي باحترام، okay؟ اي نحكي. انا حكيت وياك باحترام، انا حكيت حكي وياك وياك باحترام. باحترام، بس انت من جاي تحكي وياي باحترام. لا ما هاي كلمة اللي تقولي لي زاحف. اي انت زاحف، انت اكو واحد يدق بالوحدة واكو واحد يعطيني like الساعة بالثنتين واكو واحد يعني. وانت شو قاعدة تشوف ثنتين وعرفتي انه انا منطيش like؟ اكيد اني بنيه واحب اقعد، يعني اللي عنده هيك متابعين شلون ما يقعد على مودهم، اقعد ل 12 الظهر على مودهم. okay. عادي وانا يعني. خبرتك بالوحدة بالليل حتى اقول لك موعد الجاية يعني. او اني ما ارد على احد يعني، اهلي قبالي قاعدين يعني وانت تدق علي شنو؟ okay. انحرجت ورديت عليك ترى. رجاء اذا بقيتي بهالطريقة هاي تطلعين برا رجاء يعني. وانت منو؟ طلع. انت منو؟ انت منو؟ انت قاعدة يم ياسر سامي. اني لوليتا. قاعدة يم ياسر سامي انت. ياسر سامي. يلا. ما اطلع. لا تفضلي. ما اطلع. تفضلي طلعي برا. لا وخر لا احترمتيني، bye bye. اضربك. إيه، سمعيني. وخر. bye، لا احترمتيني ولا احترمت. ما اطلع، ما احترمكم يلا. ما تحترميني. اي. لا يعني ما يصير. وخر لا اضربك. مو بهذا الاسلوب. اسمعي ما تحترمنا. ما يعني لا اني ولا انت. اي ما يلا تفضلي. احترمكم. يلا تفضلي طلعي. ما اطلع. يلا تفضلي. ما اطلع. تفضلي بنيه ما اريد اجاوبك. ما اطلع. تفضلي يلا. يلا راح اطلع. كان ما خبرتني بالوحدة بالليل وانتم من ضمنهم انتم الاثنين. والله شلون ناس. زين انت دا تشوفني اني احمد. ايش اسوي ما تقول اقوم اضرب اكلات؟ الله يخليك. لا مو دا تشوفني اني منطيها قيمتها يعني هاي النماذج اللي كبرت هسه اكو هواية مثل نماذجها دا تكبر بال social media ودا يحصلون لايكات ودا يحصلون هيج وبهيجي اشكال وبهيجي منطق، بس تحصرها. اي العالم مخدوعه ما تعرف. اي بس انت طبقت وياها. طبقت يا معود. طبقت وياه احمد، شنو طبقت؟ طبقت، ما حكيت كلمه، حتى كلمة ما حكيت. لا وكله على كيفك وخلي ما إيه على كيفكم، قلت لك ورا البرنامج مثلا واحد. اي مو هي يعني هي كبرت، يعني كبرت راسها. كبرت، لا كبرت راسها. هي ظلت تحكي هناك بالحلاقه، هذا يخابر علي بالوحدة وما ادري شنو، قلت له ولا حكيت، ما لي علاقة اني. احمد انا خابرت عمي ما جاوبتها والله العظيم ولا جاوبتها. بس انت طيت بيه يعني، انت قلت لي اي مو من قلت لي ياسر على كيفك وحلوه وشكو بيها. حلوة، انا قلت لك حلوة؟ اي حست انه يعني حست انه انت زاحف لها بهالطريقة، يعني حست انه انت قاعدة تقرا لها، انت تقول لي على كيفك وهاي. شو اقرا لها يا معود؟ هسه والله حسستني يعني صدق غير، يعني خليتني احس انه ما ادري شو صاير بالغرفة مال المكياج اللي هيك كلش انطيت بيه. عمي قلت لي احفظ الورقة، اصلا تحكي احفظ بالورقة اني. لا احمد ما حلوة، يعني ما حلوة منك، انا تفاجأت بيك. ملختها لروحك احمد. ايش ملختها الروح يا معود؟ ايش ملختها الروح الله يخليك؟ لا غير ملختها لروحك، خليتها تحكي هذا الحكي كله. والله عمي حقهم هذول مسوين هاي. لا موقف كاميرات حبيبي، موقف كاميرات. هسه شنو اني خرب البرنامج هيك حساب؟ اي غير مو اني باني الحوار على مود هسام. يمو اني باني موضوع مال social media واجا خرب لي اياه وزحف لها وخرب. يا ايش خربتك اياه؟ زحف لها شنو؟ لا شنو احمد؟ ادري زحفلت لها شنو؟ انت خربت برنامجي يا احمد. شنو؟ خربت برنامجي يا احمد. شنو ما رايد اركب يزحف لها شنو؟ احمد خربت برنامجي. ليش خربت برنامجي؟ اي لا شنو من تقول لي على كيفك وتقول لي ما ادري شنو، احمد مو يعني مبينة فيك، يعني هسه اي واحد قاعد يشوفنا، هسه اي واحد يقول لك هذا كاتل روحه عليه. ايش كاتل روحي يا معود؟ انا اصلا ما حكيت وياه. لا ما ترى شو اسوي بالبرنامج؟ لا هاي يلا تفضل، بس اعطوه اجوره خليه يطلع. لا ما اريد اي اجور. لا حبيبي انت جايب فلوس. لا جاي، انا جاي على القناة مالتكم، قناة محترمه، ما جايب فلوسي. وبدا يتلوق للقناة. هاي بقت ماكو قناة مثل طي اجور يعني. بدا يتلوق للقناة يعني. بس هي امور يعني انت جعل اجور. لا جعل اجور، جعل للمشاهدين اللي يشوفونه. يلا احمد يلا يلا. بس اروح انطلق. يلا يلا. طلعوني. يلا. بس عيب هاي السوالف. لا مو عيب. والله عيب. احمد مو زين جايبك، انت من يعرفك احمد؟ يعني فنانين هاي طريقتك؟ احمد انت من يعرفك؟ مو زين جايبك اني. والله انت من يعرفك؟ ها؟ انت ما حد يعرفك. تقول هو انت تقول من يعرفك؟ هو انت حلاق. حلاق ملاق هاي. واحترامي لكل حلاق. انت كنت تقعد بالقهاوي. لا حبيبي ما شايف قهوة بعدين. يلا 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 علمت لك كم نكتة وقمت تطلع برامج. يلا يلا مال يلا تحشيش. يلا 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 لا تحكي زايد ترى ما يصير يعني. ما يصير هاي الحكي، ما يصير. تعال خبلي خير، تعال يلا. راح اشغل شو اسمه؟ يعني شو شغل شو تسوي؟ الموبايل بس اريد. لا بحكي مال كيات بابا. هسه يلا بس من الواحد في الهاي. برا؟ يلا. شنو يلا؟ يلا بابا يلا. اقول لك شنو يلا؟ يلا خربت لي برنامج، يلا تفضل يلا. شنو يلا؟ يلا يلا. يلا حبيبي يلا. صدق تحجون شنو؟ بابا غير جيبوا لي فيهم خيار، فدوى عينك شنو الموضوع هذا؟ صدق يحكي لك واحد مرغلها الروح الساب هنا، غير مرغلها الروح، شنو تقول لي على كيفك ساب؟ مرغل روحي؟ اي ليش مرغل روحي؟ مرغلتها روحك يا معود. على شنو مرغل روحي يعني شنو؟ على شنو؟ ماكو يلا. حبيبي انت هنا انت ضيف مو انا الضيف. والله انت ضيف. احمد روح لا اكتلك. تقتلني؟ اي يلا. تقتلني شنو؟ روح لا اكتلك. انت شايف اشغلها؟ شو تشغلها؟ يعني شغلها. لا صار لك تحكي وفارغ انت اكبر فارغ. لا فارغ انت الفارغ يعني. شغل عيب تقول هاي فارغ. لا تقول فارغ. يلا حبيبي يلا. يلا. بس واحد نزلني اياها. يلا يلا تفضل. اقول لك لا تمد ايدك. يلا تمد ايدك. يلا يلا يلا. ترى ما يصير عيب يعني انتم مصورين المفروض تتدخلون. فارغ عمي فارغ حساب قاعد شو اسمه؟ رسح له هنا الساب. شنو؟ غير فنش وجه الساب. فنش وجهي شنو؟ يلا يلا. يلا يلا خليه يطلع خليه يطلع. يلا وين مصطفى؟ يلا يلا يلا. شنو تفلش وجهي؟ يلا يلا. او شنو تفلش وجهي؟ شو تسوي لي؟ شو اسوي لك؟ ايه؟ كل شيء اسوي لك. يلا شو اسوي لك؟ والله كل شيء اسوي لك. يلا. ماكو ملامح وجهك اضيعها. يلا شو يعني؟ يعني شو اسوي؟ كل شيء اسوي. شو اسوي؟ يلا. كل شيء اسوي. يلا يلا. شنو يلا؟ يلا تمشى يلا. ايدك لا ترفعها. يلا. ايدك لا ترفعها. تمشى يلا. لا ترفعها لايدك. تمشى. دا اقول لك ايدك لا ترفعها. تمشى. خليني محترمك. تمشى اخي يلا يلا. وما تجاوزت عليك. تمشى تمشى يلا اخي تمشى. يلا، هاي. اكبر فارغ بس بيك حكي. يلا هاي. ايش ما تقدر تسوي؟ بعيني. يلا بس حكي. دلل دلل. لا تحكي حكي زايد. ماكو اعلام. حكي زايد لا تحكي حبيبي. يلا. يلا اول مرة اشوف هذا شنو؟ يلا يلا. يلا حبيبي يلا. يلكم. يلا. شنو يلا؟ يلا يلا. يلا حبيبي. حط لك هاي الصونده باذنك. يلا يلا تفضل يلا. تفضل اجرك من عندها هسه. يلا تفضل يلا. شنو تفضل؟ تفضل يلا برا. انت ما عليك. تفضل برا. روح اقعد بمكانك. روح تفضل برا. بابا روح ولا تمد ايدك. تفضل برا. روح اقعد بمكانك. تفضل برا. وخر ايدك. تفضل يلا. بقول لك وخر ايدك. يلا يلا تفضل ايدك. يلا يلا يلا. يلا. يلا فارق كل شيء ماكو وراك. افتح الباب. تتجاوز. ها؟ لا تتجاوز. افلشك. ايش؟ شنو؟ افلشك. دراجك؟ افلشك هسه افلش وجهك عف شو تسوي؟ بس عف افلش وجهك. شنو تفلشني؟ شو انت تقدر لي انت؟ باكل عقلك؟ وخل اسوي هيك افلشك هسه. هسه افلشك. مالتك هسه افلشها. بعينك افلشها. عوف عوف منابر عوف. هاك هاك المنابر خليني اشوف شلون اتصرف فيها. يلا يلا. شو تسوي؟ شنو يلا؟ شو تسوي؟ والله لما الواقفين غير. ايه؟ والحرمة مال الاستديو. إيه؟ كان علقتك بدال الكاميرا. فارغ امشي عمي فارغ يلا. يلا خايفين واقفين يقتلوك. ادري. يلا يلا. ادري يقتلوني. يلا يلا. بس انت جبان. يلا يلا. جبان انت. يلا. يلا مو اجبن منك. يلا على بنيه وانت زعفت لها هنا. انت موتت روحك. لما قلت بس. موتت روحك. عليها بالثنتين بالليل بثلاثة. يلا حبيبي يلا. شنو؟ يلا يلا. شنو يلا؟ يلا اطلع برا اطلع. يلا يلا سلحفات صرت انت اليوم. يلا. سلحفات شنو؟ يلا يلا لا تدوخني يلا. شنو يا عصي؟ يلا يلا. سلحفات؟ انا سلحفات؟ بس هاي تدفع هاي كذا. ما اريد اتجاوز عليك. سبعته؟ ما اريد اتجاوز عليك. سبع؟ ما اريد اتجاوز عليك. سلحوف اطلع يلا. سلحوف شنو؟ يلا سلحوف اطلع. يلا. انا بس خايف لا يتدخلون يعني. لا ما حد يتدخل. ما حد يتدخل. حبيبي روح اقعد بمكانك يلا. روح اقعد بمكانك. روح اقعد بمكانك. لا تستفزني. لا اكتلك هسه. لا تستفزني. املخك. في شنو امرغل هاي الاستوديو كله مسحه بيك. هذا الميز ابيض امدك عليه. تتشاقون شنو؟ امدك هيك انت شو اسوي؟ افلشك. لا والله يعني لا عيب ما تمد ايدك علي، انت منو انت ما تمد ايدك علي؟ منو انت؟ اشتغل. اشتغلني يلا اعطيني. روح اقعد بمكانك. فارغ. ورحم الله لا تقول فارغ. باوع كرشك طابقين يلا اخوي. لا تقول فارغ. كرشك طابقين حبيبي. يلا عيني. يلا حبيبي يلا. يلا عيني هاي. يلا. بس عيب عليك. كرشك. كرشك من تنام الليل لفه بجريدة. اي عافية. اي يلا. انت تقول الصبح تقول كاتبين عليك هاي يلا. شنو؟ والله ابو عافية. شلون فلشك هسه؟ شلون اجي اضربك كلا؟ يعني انت ايش اسوي؟ اقول لك تجاوزت كلش. زين؟ تدري تجاوزت كلش دا اقول لك، زدت كلش دا اقول لك، زدت كلش دا اقول لك. فهمت؟ تجاوزت كلش. لا شو تسوي يعني؟ كل شيء اسوي. لا ما كل شيء، كل شيء ما تقدر تسوي. والله كل شيء اسوي. كل شيء ما تقدر. والله كل شيء كل شيء ما تقدر تسوي يا اخي. فهمت؟ كل شيء ما تقدر. كل شيء اسوي. كل شيء املخ وجهك زين؟ يعني هالحركات يعني انتم المفروض مصورين، اذا تصورون رجاء لا احد يصور. يلا يلا روح. يلا روح. يلا بس سكته. يلا روح يلا. هالمرة يعني راح روح يلا يلا. اسعاف ترى اسعاف. يلا. راح اطحنك. يلا. اسعاف دا اقول لك. ها ضربتني اسعاف دا اقول لك. اي دا اقول لك. اسعاف. ابو بعربي. احمد اسف يعني احمد. احمد اسف. اسف احمد. بنشاق وياك والله. بنشاق وياك احمد. انا خزيتني. احمد اسف بنشاق وياك. الله يخليك. بنشاق وياك احمد كاميرا خفيف. تصفيق لاحمد الكبير. كاميرا خفيف. عمي عمي كبير انت والله. مو اشتغلتني هاي هناك. وين منابري؟ منابري. سقطتك رسمي هناك. اي مو اي. شنو الموضوع؟ حبيبي احمد الكبير طبعا انا اسف. حبيبي لا عادي عادي. اسف. انا اسف. شعوطت انا. شعوطت. اعتذر منك طبعا هذا كله مقلب وهي ويانا اكيد بالبرنامج. وهذا الحكي اللي طلعناك اياه كله كذب احنا ملفقيه حتى بس نستفزك ونبوجك. والحكي قلته بحقك كله مو صحيح اكيد. جسمي كله قام يرجف. بس انت تحملتني هواية. يعني هواية شفصت ببطنك. شفصت. يعني كلش هواية تجاوزت، يلا قدرت. دخلت على القوائم. لا بس ماكو هيك يعني. انا كلش نقول اسف. كاميرا خفيه.